نشوفكم الغرفه بعد شوي، نشوفكم الغرفه وراح تشوفوها يعني بشكل مو طبيعي. لا ما انا حتى فستان العرس مالتي اشتريته، يعني انا كل شيء مخلصه. هسه انتم بعد ما عرفتوا هذا الشيء، احنا يعني معذورين او مو واضح حكمنا انه احنا ما نقدر نتزوج، احنا حاليا مو بدينا هذا الموضوع. هلا اصدقائي، شلونكم؟ اخباركم؟ جينا وياكم حلقه جديده من قناتنا من قناه تحسين وهيفاء. الحلقه هاي راح تكون مميزه اكثر حلقه اللي سالتونا عليها. اكثر سؤال ينطرح علينا وهو انتم متزوجين لو مخطوبين؟ وليش ما متزوجين؟ انتم تزوجتوا لو بعد دائما نقرا تعليقاتكم انه انتم متزوجين لو لا، ليش ما متزوجين؟ ليش ما تتزوجون؟ فاليوم احنا راح نجاوب على هذا السؤال. قبل ما نبدا بالفيديو مالتنا حابين نعرفكم على شخص. هذا الشخص من هيفاء؟ هي الدكتورة ياسمين ليث، طبعا هي بنية كلش كيوت، دكتورة عايشة بالامارات. هي تنطي وصفات من البشرة وللشعر وهالامور كليتها، طبعا هذا الشيء يعني باشرافها هي، لذلك انه هي دكتورة. هي راح تعرفكم هسه عن نفسها. خلي تعرف عن نفسها وراح تشوفون الفيديو وراجعين. حبايب شلونكم؟ اسمي ياسمين ليث، دكتورة صيدلانية عايشة بالامارات. احب انشر كل شيء له علاقة بالعناية بالبشرة وبالشعر وبالجسم، وبنفس الوقت همين عندي فلوجات، فاذا تحبون تشتركون بقناتي راح تستفادون كلش من الفيديوهات اللي اقدمها. واذا عندكم اي سؤال واي استفسار اني دائما برسم الخدمة. واحب اشكر كلش هواية قناة حسين وهيفاء انه استضافوني عندهم بالقناة. اتمنى تجون وتشتركون بالقناة مالتي، ويا مية مرحبا واهلا وسهلا بيكم، شرفتوني. حبايبي رجعنا، طبعا الرابط مالتها القناه مالتها محطوطه بصندوق الوصف، يعني نتمنى من الكل يدعمها ويشاركها. نتمنى تدعموها لان احنا حابين ندعم. تستاهل الدعم ومحتواها كلش يعني جميل وراقي. غير هذا كليته هي بنيه، حتى اسلوبها يجنن وطريقه كلامها. وها اريد التعليقات كلها على الفيديو مالتها على الرابط موجود بصندوق الوصف، كلكم تقولوا لها من طرف حسين وهيفاء. وخلينا نبدا الفيديو مالتنا بالحماس. يلا حسين اليوم الحلقه مالتنا والله حتكون مميزه، لان يعني احنا ما حضرنا هذا الشيء، ما قلنا ايش راح نحكي وراح نقول، بس احنا راح هسه وياكم نبدا بالموضوع. والموضوع يا هيفاء خلينا نسالك، احنا ليش متزوجين هذا الان؟ حبايبي اول شيء احنا خطبنا بفتره الكورونا، من اول ما بدا شو وقت طبعا التواريخ كلها وين هيفاء؟ طبعا احنا خطبنا بشهر السابع. بشهر السابع؟ طبعا خطوبه. ايه احنا خطبنا بشهر السابع، يمكن 20 او 17. حلو. شيء 7. تحكي هيفاء عن الخطوبه. الخطوبه هي كانت بس حلقه، يعني بس اللبس بس حلقه، تمام؟ يعني جو مشاي اهلي وهاي السوالف كليتها، وصارت الامور بسبب الكورونا. كان العدد كلش بسيط وكانت حفله بسيطه، احنا كنا حابين نسوي كبيره ونعزم هواي اشخاص عنا، حتى هواي ناس زعلت من عندنا. صحيح، هواي ناس زعلت، وهاي كانت ان الخطوبه يعني بهذا الظرف، بحيث احنا سوينا الحفله ما حد ما اجى وما خلينا احد يشوفنا، لان بصراحه كنا بوقت. انا بصراحه بس اهلي 1000 واحد. تمام، يعني بس طبعا اهلي وبعدين شخص وانا اهلي وما عزمت، يعني بس الحيل مقربين كلش يمي بالبيت. من الجميع اكيد طبعا. اكيد نخدم عندهم، فهذا كان السبب انه احنا ما قدرنا نسوي حفله. هاي الخطوبه. عبرنا الخطوبه. شنو؟ المهر يا معودين. شفتوا انتم وضعنا شلون كان بالمهر؟ يعني وقبل كل شيء انتم تدرون انه احنا اشترينا الغرفه من زمان. الغرفه وينها؟ يا ناس شوفون الغرفه هسه. قبل تحكي هيفاء هسه راح نشوفكم الغرفه بعد شوي، نشوفكم الغرفه وراح تشوفوها يعني بشكل مو طبيعي. فسوى على فكره مو بس الغرفه، اثاثنا تقريبا كله صار جاهز، يعني بس اشياء كلش بسيطه. بس احنا اليوم نريد نحكي عن الاسباب اللي منعتنا انه نتزوج. يعني احنا بشكل عام انا حتى فستان العرس مالتي اشتريته، يعني انا كل شيء مخلصه. ما بدي اشوفكم يا بعدين. ما اشوفه بالعرس ان شاء الله، يعني انا كل شيء مجهزه، يعني باقي كل شيء كامل. بس باقي الجهاز عندي، لانه ما اعرف بصراحه شو وقت يمكن تنزل موديلات اي بس خلينا نرجع لموضوعنا، انه ليش صار التاخير؟ ليش هذا التاخير؟ اوكي، التاخير مالتنا قلنا انه احنا صار بعدين المهر صار بوضع همنا كلش حساس. واللي ما تعرفون اخبار المانيا يعني وضعها بالكورونا كلش مشددين كلش قد ما اتوقع، والمخالفات اللي تسويها يعني اذا عائلتين التقوا 3 عوائل التقوا مع بعض راح يتخالفون مخالفه كلش كبيره. فاحنا سويناها همنا يعني على قلبنا، صدقونا هم الناس هوايه يعني زعلت وما اعتذرنا
بس احنا اللي نسويها يعني صارت طولت اوكي، فسوينا المهر وكلكم اذا شفتوه او ما شفتوه ادخلوا على الرابط وشوفوا. فاخر شيء بعد ما سوينا المهر احنا كنا ننتظر انه البيت، مشكلة بيت اي لانه مشكلة بالمانيا عندنا مشكلتين ذني. اي البيوت بالمانيا صعبه كلش، طبعا اللي عايشين بالمانيا يعرفون وضعنا، صعب تلقى بيت وصعب انه الدوله توافق عليه، تمام صعب هواي امور. احنا على اساس من الشهر الثامن انه كان عندنا انه بيت موجود اوكي. تمام. والغرفه اشترينا شو غرفه، شفتوا انت الفيديو مال الغرفه قال زين جايبين الغرفه وجايبين كل شيء، كل شيء جاهز. اخر شيء البيت ما صار. تمام البيت ما صار، لمينا غرفتنا ووديناها مكانها هسه راح نشوفكم اياها اوكي. هي مو بس الغرفه بصراحه، كل غراضنا يعني الاغراضنا كلها تجونب تجاوز يعني مع الاسف. فاثاثنا كله تبهدل صدق يعني تبهدلنا كلش ما توقع حتى حسين مشرد. زين. فبعدين انا شردت يعني بهاي الفتره، انت اللي ما يعرفون شنو المانيا كل صعب من تنقل بيت البيت، وانا دا اجيب هيفاء يمي وهاي يعني القانون شويه قانون صعب مو سهل. فصارت البيت راحنا هذا البيت، خلصنا البيت الدور صعدنا مشكله ما عندنا بيت تمام وما عندنا يعني الكورونا بعدها. اخر شيء هسه الحمد لله والشكر يعني بعد عناء وبعد مشاكل كلش طويله انحلت مشكله البيت. خلصنا البيت اوكي. المشكله الاكبر اللي ما قاعد تخلينا نتزوج يا ناس يا عالم كورونا يا ناس يا عالم، انتم اكثركم قاعد يعلقنا مو بدينا. احنا نحب نسوي حفل بصراحه. اي انا حابه يعني اسوي انا احب اسوي هذا الشيء لاول مره، وأود اعزم كل الناس وحتى يمكن اللي تشوفون انتم راح اعزمكم، بس خلي يفتحون لنا مجال. اي بصراحه يعني انا حتى نقول يعني اهلي واهلي يقولون خلاص سوي زفه ونسوي زفه يعني حتى لو ما حصل يعني هي زفه راح تكون يعني حلوه مره واحده بالحياه صراحه. مو كلهم دا اتزوج، وانا اول مره بحياتي اتزوج، فيعني انه اريد يكون عندي يعني حفله وعريس وفستان وكامل. فهي كل شيء كمل عندها يعني كل شيء كمل يعني عندها. انا كل شيء باقي، بس باقي لي الجهاز مالته وان شاء الله هم حصور عليه حلقه وهم حنزله. تمام. وبشنو حنسوي بعد كم يوم؟ راح نشوفكم الحديقه مال البيت، راح نبدا باول شيء الحديقه مال البيت، البيت يجنن وراح تشوفون ان شاء الله، وراح نسوي خطوه وياكم. اول شيء يعني راح يكون يعني العفو بيتنا قبل وبعد والترتيبات والسوالف، يعني احنا حابين هذا كله نشاركه وياكم. تمام. فهسه انتم بعد ما عرفتوا هذا الشيء، احنا يعني معذورين او مو معذورين؟ اكيد احنا معذورين. وهذا يعني حاليا الوضع اللي نعيش به بالمانيا كان اشرح لكم شويه. يعني الوضع هو شنو هو؟ اول شيء منع تجوال. تمام. عندنا منع تجوال بعد الساعه 9، ممنوع 3 عوائل يلتقون مع بعض. يعني توقعوا احنا نسوي عرس و3 عوائل، يعني انا بس عائلتي 4 عوائل، بس اهلي يعني اختي وما ادري شنو تمام. وانا اهلي واهلها ما شاء الله يعني بس بيت ابو عمر يعني تحياتنا له راح يجيب فالموضوع صعب صدقوني صعب، مو بدينا هذا الشيء، احنا اللي نسوي شيء حلو، اللي نسوي يعني عرس بصراحه احنا مو كلنا اليوتيوب كله حيحكي بيه ان شاء الله، وبس مو بدينا هذا الشيء. يقوم من فوق برج ايفل باللقاط. شوفكم القاط مالتي بعد مو طبيعي. والله طلعنا حتى القاط مالتي موجود، يعني شو نسوي بعد؟ بس الوضع حكمنا انه احنا ما نقدر نتزوج، احنا حاليا مو بدينا هذا الموضوع، ممنوع اي حفل، ممنوع اي تجمع، ممنوع اي شيء، والمخالفات اللي قاعد تصير بالمانيا مخالفات مو طبيعيه. هسه الحمد لله والشكر يوم 27 بالمانيا تمام بدا توزيع اللقاح اللي معروف، هو راح يبدا من الاعمار ال 80 وبعدين ينزلون لحد ما ممكن الوضع يتغير شهر يعني احنا يمكن نموت بعد ما جانا السرطان. اكثر الناس يعني بصراحه السؤال كلش قاعد يزعج، انتم ما متزوجين وانتم ليش ما متزوجين؟ فهذا الشيء يعني احنا حتى قطعنا مهر، يعني هي البنيه بعد خلاص حلالي، بس انه احنا منتظرين زواج، منتظرين عرس نسوي، وحتى تشوفون انتم مشاهدين الحلوين راح تشوفون اجواء عرس يعني بالمانيا اجواء عراقيه تجنن طبعا، واللي حاب يجي اهلا وسهلا طبعا قريبين علينا، بس بعد ما يفتحون يعني بعد ما يسمحون لنا ورا ما يسمحون طبعا مستحيل بهاي الازمه نسوي. اذا سمحونا راح نعزم وايد ناس، وراح نعزم كل الناس اللي نعرفها، وحتى انتم اذا قريبين علينا اللي يحب يجي يكتب لنا بالتعليقات او يفوت لنا على انستغرام او سناب، واهلا وسهلا بالجميع.
هسه تريد تشوفينا وين الغرفه مالتك؟ سو حبايبي تعالوا وياي خليني اشوفكم وين الغرفه مالتي. تعالوا خلينا نشوفكم الغرفه وين. سو دقيقه احنا وين موجودين هذا وين احنا هسه ببيت بلال طبعا تحيه لبلال اخوي. شكرا هوايه لنا استضافنا ببيته وخلانا نصور حلقه لانه اغراضنا عنده والاغراض الثانيه بالبيت الثاني. ضيفوا عنده قناه موجوده بصندوق الوصف. طبعا جزء هنا جزء هناك وجزء بيت اخت حسين يعني بحيث طشرنا فخليكم ويانا نشوفون. شوف الغرفه جنن بيت بلال كلش حلو. طبعا بس بطفوا لكم نظره على المطبخ. طبعا المطبخ مالته لسه ما مخبوط فيه. المطبخ لحد الان ما مستعمليه يعني. كل شيء جديد خطيه. ان شاء الله ربي مرته تجي وهاي تجي تاكدها هي. ان شاء الله. تعال حبيبي تعال. هاي غرفه النوم مال بلال. وهسه يا حبايب هذا جزء بسيط. طبعا هاي غرفتنا اللي شفتوها بالفيديو قبل فتره واللي ما شافها ينزل يشوفها. هم حنخليها بصندوق الوصف. هاي الغرفه مالتنا وهاي الاغراض وبعد اغراض موجوده كلهم صاروا هسه بلا احتياط. وان شاء الله هاي السنه الجديده راح يكون لنا مكان حلو وراح نشوف ان شاء الله. اصدقائنا وبعد ما شفتوا اغراضنا وين اغراضنا كلهم بالمأساة عايشات حاليا مع الاسف وبعدهن ما مفتوحات بس ان شاء الله عن قريب. والفيديو احتماليه كبيره الفيديو الجاي راح يكون في حديقه بيتنا اللي راح نسكن بيه جديد. اوكي طبعا مو بس هاي الغرفه اكو بعد هوايه اثاث والله يا ربي ان شاء الله يعني يسهلها علينا وعليكم وعلى الجميع. واريدكم هسه الكل اول شيء تحطوا لايك لهذا الفيديو وتكتبوا لنا بالتعليقات احنا معذورين او لا. اوكي وهاي الاسباب اللي هي حكيناها هي كانت منعتنا من هذا الشيء ومن الزواج بس ان شاء الله ما بقى شيء واحلى هواي بقى قليل ان شاء الله. ايوه ان شاء الله حبايبي ازمه الكورونا تعدي على خير ونخلص بس تعوقت ان شاء الله. تعبنا ناس احبابنا راحوا. اي والله كلش تعبنا وتأذينا وقفت الكون كليته. فان شاء الله ما بقى شيء. هاي السنه راح تعدي وان شاء الله نتمنى لكم سنه سعيده يا رب. وان شاء الله تكون سنه 2021 سنه خير وتعوضكم عن سنه 2020 جميعا. حبايبي وصلنا وياكم نهايه الفيديو طبعا. ان شاء الله الموضوع حلو وعجبكم ونتمنى ان ندعمكم لنا واشتراكوا بقناتنا تفعيل الجرس واللي اول مره يشوفنا يعني احنا نتشرف بك كصديق لنا وصديق لنا بالقناه والقدوم. احنا نحبكم هواي شكرا على الدعم. اكيد كنا نحبكم. طبعا دعم كلش حلو وتعليقات حلوه. نشكركم المتابعه يعني اصدقائنا واللي الناس اللي تعلقنا دائما والله العظيم تعليقاتكم نقراها واحد واحد ونشكركم جميعا. دعمكم كلش حلو وان شاء الله راح نستمر وياكم بفيديوهاتنا الحلوه و2021 راح تصير مفاجات وياكم ان شاء الله. السنه 21 مو بس خير علينا على الجميع وعلى الكون كليته وان شاء الله الازمه كلها بتعدي. وصلنا وياكم نهايه الفيديو ونشوفكم على خير. باي باي.